خليهم معك لتروح تجيب لي المصاري مثل ما هي كاملة. قد ايه انت دافع 1350؟ 1350. بكون بعد عليك 1650، بتجيب ال 1650 بتشرف. 1650 مضبوط، ضل عليك 1000 و يعني بدي اطلب شوي. انت اي ساعة بتسكر يا دكتور؟ جبتوا مصاري؟ كل شيء جنينة، كل شيء اجلنا يوم. بكره ان شاء الله على السفارة دكتور؟ ايه بكره انت معك 9:15 و 9:30. اخذنا لكم موعد رح تروحوا لهونيك، في شخص رح يلاقي لكم، بتفوتوا لجوا بتدفعوا 182 دولار بتاخذوا الفيزا بارضكم مطرح ما انتم موجودين. السؤالات شو راح تكون يعني؟ ها؟ السؤالات شو هي بده يسألوكم شو رح تعملوا هونيك، كانوا رايحين يتعلموا. okay؟ حلو. الجامعة جامعة الطب. okay؟ هلا الاقامة اللي طالع فايت فيها انا ما بتتفيش او يدغغوا او شيء. لا بدي اعطيك الاقامة هلا اللي مضبوط سافرت. شو بتفيش بتفيش؟ الاقامة اصلية 100%، بس بدك ترد لي اياها. شو بدك؟ ترد لي اياها. الاقامة اللي كنا نعملها مؤقتة بفوتك بالقطاع، هي مش مزوره بس مؤقتة، بتفوتك بالقطاع اذا طلعت فيها على المطار، هاي بدك ترد لي اياها. اصحي يا استاذ.